السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. التلاميذ الأحباب، مرحبا بكم. هذا الدرس متوفر أيضا مشروحا باللغة الفرنسية. والأحباب الأكارم، عندنا هنا 3 سوجي. إذن اليوم غنعطيكم شوية ديال لي زابليكاسيون، ماشي بزاف، غير شي شوية وصافي. داكوغ. ألوغ عندكم هنا 3 سوجي، غتحاولوا ديتيرمينو لو بلان بور شاك سوجي. هذه هي لا كيسيون اللي كانت عندكم هنا الفوق، ياك تلقاو البلان ديال شاك سوجي. اذا انا غادي نمشي مباشره ندوز للصفحه المواليه. انت بطبيعه الحال اش غادي دير؟ انت راك غادي توقف لا فيديو، غدير بوز تشوف هاد لي زيكزيرسيس مزيان، غتحدد لو بلان وغتدوز البقيه. دابا من بعد ما غنعطيكم هاد لي سوجي غندوز وغنعطيكم هاد الموضوع مكتوب. اذا لو بروميير سوجي بطبيعه الحال، فيكتور هوغو pense que la peine de mort est abominable et vous qu'en pensez-vous. الإشارة فايت لي تعطى في الباك هذا الموضوع، و كنظن فايت لنا درناه. هذا راه غادي غير تحاولوا تشوفوا راسكم واش عقلتوا شي شويه على داكشي اللي قلنا قبل ولا لا. داكور، لان هذا الموضوع قلنا لو بلان ديالو في الدروس السابقه. بيان دونك شوف، غدير لا ميم شوز عافاك، وانا غندوز غنتناول معكم دابا هذه المواضيع، نشوفوا هذه المسائل. غنعطيكم دابا اسئله على هذه المواضيع. دونك فاذا انت غادي ملي نعطيك الاسئله غادي ترجع لهذه المواضيع وغتوقف الصوره على الموضوع الاول. داكوغ، وغتجاوب على هذه الاسئله. ولا في الحقيقه هانتو غنمشي لكم الاسئله هما الاولين، ياك نمشوا للاسئله هما الاولين. 3 الاسئله نقولهم عافاك، ياك. Première question, quel est le type de plan choisi pour chacun des sujets. هذا غتقارن فيه مع الجواب ديالك انت. السؤال اللي عطينا قبل تعرف كل سوجي اش من النوع ديال لو بلان. دابا غتشوف لو بلان اللي اختارتي انت، الا لقيتيه هو لو بلان اللي درت انا راه دونك سي تري بيان. اذا انت غتحاول دابا تقرا الموضوع، تعرف على لو بلان اللي اختاريت ليك، ياك. ثم غادي دير تورينا كيفاش حققنا لي 3 كونديسيون دو لانتروداكسيون. داكوغ. دونك ثم دير لنا ان شيما لو بلان، ياك عقلتي. درنا مثلا البلان دياليكتيك، قلنا عندنا انتروداكسيون، عندنا بارتيزون، عندنا اوبوزون، عندنا سانتيز، داكوغ، عندنا كونكلوزيون. شوف انت كيفاش تنظموا هاد لي سوجي. اذا نقول هاد، وقف لا فيديو، نقول هاد 3 الاسئله ورجع معايا دابا الموضوع الاول. داكوغ. الوغ سي لو بروميير سوجي. ها هو قدامك. غادي توقف انت دابا لا فيديو وغتقرا الموضوع على خاطرك وغتجاوب على 3 الاسئله ديال الموضوع الاول، ثم غدوز للموضوع الثاني. داكوغ. بيان لا ميم شوز، غتوقف لا فيديو، غتجاوب على الاسئله وغدوز للموضوع الثالث. بيان بون، غندوز معاك دابا هنا لاناليز. اذا اول حاجه هادو راه نفس المواضيع، غير كبرتهم بطبيعه الحال باش يمكن لي نقرا بسهوله. دونك الاشاره راه رغم هاد التكبار راه من عندي دي بوين دو برويار. داكوغ. الشوف ديالي كيفاش داير بحال نقاطي ديال الضبابه. داكوغ. بعض الليلات كيبانوا مزيان وبعض الليلات ما كيبانوش كاع اطلاقا. داكوغ. دونك الوغ maintenant Victor Hugo, le célèbre auteur français, est très réputé pour son engagement politique. إذا قلت لكم قبل إلا كان عندنا موضوع عنده علاقة بليزوفغ، من الطرق اللي يمكن نستعملوا ديال امني لو سوجي، لان هنا حنا في المرحله ديال امني لو سوجي. اذا الطرق باش كنامنوا لو سوجي، من هذه الطرق كنقدروا نامنوا لو سوجي من لوفغ. هنا on a amené le sujet à partir de l'auteur. جبنا لو سوجي انطلاقا من لوتور باش ندخلوا للموضوع بواحد السلاسه. راك ملي غتقرا الموضوع بطبيعه الحال غتشوف بان الموضوع مكتوب كانه ماشي جواب على تعليمات، وهذا هو اللي خاص يكون. كتكتب انت الموضوع على اساس كانك عجبك الحال تكتب موضوع هنا وتنشره في مجله ولا شي حاجه وكتبتيه. بيان. Alors, le célèbre auteur, donc قلنا
son engagement politique, l'iltizam siyasi ديالو, مشهور بالالتزام السياسي ديالو, d'accord, et ses prises de position, يعني المواقف ديالو, d'accord, donc pour la défense des idéaux de la Révolution française. Donc les idéaux, moi, المثل ولا بغيتي تقول ديال الثورة الفرنسية, معروفة الثورة الفرنسية كتدعو إلى العدالة, الحرية والمساواة. دونك وهاد لي زيديو هما اللي تشكلوا من بعد ويعطونا ما يسمى بحقوق الانسان. اذا بحال قلنا هنا بوغ لي دغوا دو لوم ولا قلنا لي زيدو لا ريفوليسيون فرونسيز. داكور دونك اذا بدينا هنا من الالتزام ديال فيكتور هوغو بجميع هاد لي زيديو. داكور اذا هذا لو جينيرال. اذا رديتو البال دخلنا بلوتور ولكن او ميم طون راه دخلنا بما يسمى بلابروش اندكتيف. دزنا من لو جينيرال اللي هو فيكتور هوغو الالتزام ديالو السياسي مجموعه من القضايا اللي كتتعلق بحقوق الانسان, ثم جينا وقلنا باغمي من بينها ياك دونك les principes هما المبادئ pour lesquels il n'a jamais cessé de militer. militer يناضل, ما عمره توقف, هي سيسي il n'a jamais cessé, ما عمره توقف. دونك اذا ما عمره توقف النضال على واحد من هاد لي برينسيپ. شنو هو سي لابوليسيون والالغاء ديال لا بين كابيتال. كابيتال هي دو مور. دونك منين جايه كابيتال؟ جايه من اللاتينيه سميت كاب كتعني التات, الراس. اذا بحال قلنا هنا الحكم ديال الراس او الحكم ديال قطع الراس لا بغيتي تكون بون. الوغ اذا شفنا امني لو سوجي, دخلنا من لوفغ من الكاتب ديال لوفغ و اون ميم طون دزنا من لو جينيرال لو بارتيكولير. حققنا جوج الشروط ديال امني لو سوجي في نفس الشيء, وهذا شيء جميل. داكوغ استطعت ندير بحال هاد الحويجات راه كتكون افضل بكثير من ان نحقق شرط واحد. دونك الوغ غندوزو دابا للمرحله الثانيه, والمرحله الثانيه قلنا هي انونسي لو بلان. هنا بطبيعه الحال غيكون عندنا لو بلان كونسيسيف. الا جاوبتي على السؤال غتلقى بان عندك لو بلان كونسيسيف. علاش؟ قلنا لانه عندنا الطلب ديال الراي, قلنا لك اتفو داكور افيك لوي. اذا عندنا سيجي ديال الراي, ثم اللي عرضوا علينا موضوع واحد, راي واحد في نص الموضوع. قالوا لنا غير لا بين دو مور اي طابومينابل, ما عطاوناش الموقف المعاكس. اذا هنا اش كنديروا؟ كنستعرضوا ديك الفكره اللي قال فيكتور هوغو. هادشي اللي بالاحمر انا درت لكم بالاحمر غير باش نميزوا. امني لو سوجي, انونسي لو بلان, بوزي لا بروبليماتيك ياك. اذا اللي بالاحمر هو انونسي لو بلان. وانونسي لو بلان غنقولوا نفس الفكره ديال فيكتور هوغو بونس كو لا بين دو مور اي طابومينابل, نفس الفكره حورناها وقلنا بهذه الطريقه. قلنا اون ايفي il s'est toujours prononcé. عبر سو برونونسي هي كتعبر على رايك لصالح واحد الشيء. سو برونونسي, ولا قلتي سو برونونسي بور, الا قلتي سو برونونسي كونتر هي تعبر على رايك ضد واحد الشيء. دونك كونتر سيت كونداناسيون, اذا دائما نعبر على رايه هو راي معاكس لهاد لا كونداناسيون. كونسيديري بار لوي كوم اون بارباري. لا بارباري هي الشيء المتوحش. داكور, باربار هو المتوحش, عكس بربر اللي هي الامازيغي, ولكن باربار هي المتوحش. الوغ jusqu'à quel point son engagement contre cette mesure punitive s'avère-t-il judicieux. اذا من الطرق اللي عطيتكم ديك المره في الشرح هنا لو بلون كونسيسيف ديال طرح الراي, كتقول هذا الراي واش هو صائب ولا لا. دونك بحال قلت لك est-ce que cette opinion est judicieuse. هذه غير طريقه احسن باش قلنا لا ميم شوز الى اي حد يمكن القول بان هذا الراي مصيب. الوغ مانتونون شفنا لانتروداكسيون تحققت فيها الشروط كلها. غندوزو دابا بيان سور بالنسبه لو بلان كونسيسيف كتكون عندنا اون كونسيسيون وكيكون عندنا اون ريفيتاسيون, ثم كيكون عندنا الراي الخاص. الوغ لا كونسيسيون force est de constater que هاد العباره كلها بحال certes ولا بحال bien sûr ولا بحال il est indéniable, il est incontestable, il est irrévocable, il va sans dire que. دونك اذا مجموعه
مجموعة ديال العبارات كلها كتعني لنا بأنه من الطبيعي أو من البديهي أو بطبيعة الحال أو نعم يمكننا القول أو ذاك. دونك إذن هادو كلهم كيعنوا بأننا كنقبلوا هذاك الرأي. وقلنا في لو بلان كونسيسيف دائما كنبداو بالراي المطروح في لو سيجي. شنو الراي المطروح في لو سيجي؟ لا بين كابيتال اي ابومينابل، بشعه. اذا خصني يكون عندي لا كونسيسيون هي بشعه. كانت عندنا زوينه غتكون عندنا لا كونسيسيون زوينه. اذا لا فيولونس لا جو ميكسكوز force est de constater que la vision de Victor Hugo sur la peine capitale ne manque pas de sens. إلا قلنا ne manque pas de sens لا ينقصها المعنى، ما كنترجموهاش بالعربية هكا. دونك ne manque pas de sens كتعني بأنها جوديسيوز، بأنها صائبة، بأنها ذات مغزى وذات معنى. بيان الوغ هاد لو ان اللي درت لكم هنا باش نشيروا لي زارغيومون للإشارة. كيف قلت لكم غنعاود معكم واحد الموضوع، غنعاود معكم نفس الموضوع اللي كندير لكم بالطريقة اللي عطيتكم تخدموا بها من اللي شرحت لكم لو بلان كونسيسيف. تعطي وتقول دابور اونسويت اونفان. ولكن انا الان بغيت نوريك موضوع نيت مصوب بتقنيات شويه دايره، لان عارف بانه شحال من واحد غادي يتصنت الدرس بالفرنسيه واخا هو ممتاز يعجبو الحال يعاود يتصنت ليه بالعربيه، ومزيان يكون يتصنت ليه بجوج، لانني ما كنهيئش واحد الهضره باغي نقولها، كنكتب داكشي اللي باغي نشرح، وملي كنبدا نشرح داكشي اللي جاب الله سبحانه وتعالى. يعني ماشي بالضروره نفس داكشي اللي قلته بالفرنسيه واللي كنعاود نقول في العربيه، ولا لو برينسيبال راه هو المحتوى هو، ولكن هنا كتكون واحد الفائده زائده. ولا بحال هنا مثلا الفائده الزائده بالنسبه لاصحاب العربيه كنشرح لهم كلمات، في حين ان اصحاب الفرنسيه ما شرحتش لهم كلمات، ما غنبقى جالس ما عرفت شحال باش نشرحوا الكلمات وهذاك الشيء، وديجا راه الموضوع طوال. حتى هذا راه سي سيغ غادي طوال، يعني اللي غنشرح لكم شويه بتوسع هو البلان كونسيسيف هذا الاول، ولي بلان الاخرين غادي ندوزو فيهم صراعا بلا ما نكثروا من الشرح. Donc, il conçoit, il conçoit que, ou bien qu'une société qui tue un criminel commet le crime même qu'elle lui reproche. Donc, comme هي ترتكب reproche هي تتهمه به. يعني المجتمع اللي كيقتل المجرم كيحكم عليه بالإعدام كيرتكب نفس الجريمة اللي كتهم المجرم بها. يعني بالنسبة ليه حكم الإعدام جريمة قتل. هذا هو المعنى ديال هذا لو بروميير ارغيومون. إذن لأنه يعتبر بأن حكم الإعدام راه جريمة قتل. Un criminel reste un être vivant. القاتل يبقى كائن حي. Et qui a des droits quel que soit son crime. كيبقى عنده حقوق مهما كانت الجريمة ديالو. Donc serait-il aussi cruel que Papavoine؟ وخا يكون بحال بابافوان. مزيان هنا رجعنا وعطينا شي حاجة من لوفغ. داكوغ. والجميل هنا غنشوفوه بعد قليل. دونك لو ماساكرور دونفون، ماساكري كيقتل بكثرة، جزار الأطفال، القاتل المتسلسل تيرون سيري. دونك ايون ريالمون اكزيستي اون فرانس. بون هذا هو قلت لكم الجميل هو ان هذه الشخصيه حقيقيه، عاش فعلا وتوفى في دوك السنوات العشر قبل ما يكتب فيكتور هيغو لو ديرني جور دان كونداني. للاشاره كاع دوك الحالات اللي ذكر فيكتور هيغو في لو شابيتر 12 اللي شرحت لكم ديال الطبيب اللي قتل صاحبه وكذا وهذا، هذه كلها حالات اللي كانت فعلا وقعات في فرنسا ووقعات في عشرات السنوات اللي قبل من اللي كتسبق ليكريتور ديال لو ديرني جور دان كونداني. وهذه الطريقه دارها فيكتور هيغو باش فعلا ما يتعرفش الكتاب واش ديال كاتب حقيقي ولا غير ديال شي سجين اللي خلى لو جورنال انتيم ديالو. بيان اذا البيرسوناج دي رومون اتيس. دونك قلنا بانه شخصيه حقيقيه وشخصيه في قصه فيكتور هيغو اللي هي كذا كذا. اذا لو troisième argument on pourrait se demander à quoi sert la mise à mort des criminels puisque donc هنا
عطينا هذا الارغيومون الثالث عطيناه بالشكل ديال لو ديسكور انديريكت، ودرنا نوع من الاستنكار ياك. يعني اشنو الفائده ديال هاد لابين دو مور مادام المجرمين ما كيخافوش منها وكيبقاو يكملوا. هنا الجميع تقريبا كاع الناس اللي كيقول لك نطبقوا لابين دو مور، لان لابين دو مور كتردع القتله ويولوا خافوا لا يتقتلوا، بالتالي ما يبقاوش يرتكبوا الجرائم. وهنا كنقولوا بانه واخا كنحكموا عليهم بالاعدام كيبقى التاثير ديال هدف تناقص جريمه القتل قليل. اذا ما الفائده من قتل هاد المجرمين مادام الردع اللي ولا ضرب المثال اللي كيتعطى بالقتل ديال هذاك ما كيعطي حتى نتيجه. اذا غندوزو دابا للمرحله الثانيه لا ريفيتاسيون. Il n'en reste cependant pas moins que, d'accord, تقدر بحال هذيك العباره اللي درتي في الاول تجي ديرها هنا اللي كنتي درتي حاجه اخرى. forcer cependant de reconnaître que، ولا غير cependant هنا بوحدها، ولا ياك. دونك عندنا مجموعه ثاني من العبارات اللي يمكن نستعملوا في هذا المكان، عطيتكم بعضها في الدرس ديال لو بلان كونسيسيف. دونك la réponse qu'on pourrait apporter à cette question n'est pas aisée. aisée هي سهله مريحه. اذا الجواب ماشي سهل، هذا كيعني بانه راه كاين هذا الجانب وكاين هذا الجانب. ما يمكنش نهضروا غير على بانها مزيان خايبه، ولكن ممكن ايضا نهضروا على بعض المنافع ديالها. اذا دزنا هنا لو بروميير لي statistiques montrent que la plupart des criminels traités ont avec clémence. la clémence هي التسامح، هي ياك récidive. le verbe récidiver هي ارتكاب الجريمه من جديد. دونك هنا قال لنا الرادع راه ما كبيرش، جينا هنا كنا ذكيين حنا ودرنا اول ارغيومون رد على اخر ارغيومون اللي باقي جديد في الراس ديالنا. دابا نفترض كاع ما رداش، ولكن راه ما قتلناش المجرم، راه كيعاود يقتل ناس ابرياء اخرين. récidive à plusieurs reprises. Au lieu de les amener à se repentir ou au repentir، le repentir هو التوبة. إذن عوض فاش هي دي au lieu de، عوض باش تدفعهم داك التسامح لأنهم يتوبوا. La bonté de la société semble les encourager à davantage de bestialité. La bestialité هي الوحشية، هي الحيوانية. دونك إذن عوض فاش تدفعهم للتوبة، التسامح ديالنا يدفعهم إلى المزيد من الوحشية. D'accord. Alors, les assassins aguerris perpètrent dans les pénitenciers. les pénitenciers هما السجون اللي كيتحكموا عليهم الأحكام الثقيلة إلا بغيتي تقول لي لورد بان، ترجمتها من الفرنسية ما عرفتش كتقال بالعربية ولا لا. دونك même où ils sont retenus d'abominables crimes. إذا بيربيتخ يرتكبون هاد القتالة كيرتكبوا في السجون نيت اللي كيتشدوا فيها اللي متحكمش عليهم بالإعدام. في هذيك السجون كيرتكبوا جرائم السرقة والاغتصاب، الغاكيت. الغاكيت هي ملي كتهدد شي واحد يعطيك الفلوس ولا تعتدي عليه، ولا عطاك الفلوس كتحميه من الآخرين، ولا داساسينا حتى الجرائم القتل. دونك les condamnés aux lourdes peines représentent. Bien, alors كنظن الأحباب الكرام غادي نمشي لكم شوية الآن سريع. هذا عندنا سي لو دوزيام ارغيومون، وثالثا التروازيام ارغيومون. خلينا جوج سطور ودزنا لا كونكلوزيون. للإشارة هنا مادام كتبنا بزاف الرأي الخاص ديالك غتديروه هو لا كونكلوزيون. هذا هو الأمر اللي درناه هنا. داكوغ. باقي عندنا درس خاص بلا كونكلوزيون. داكوغ. بون هنا غير باش نوريك عافاك نورمالمون كيفاش خاصك تقدم الموضوع ديالك. اذا لاحظ معايا لانتروداكسيون، جوج سطور اخوين. عندنا لا بارتي دو لا كونسيسيون، وشوف عافاك لا كونسيسيون كلها ما بينها وما بين لا ريفيتاسيون خلينا سطر، ولكن لي باراغراف ديال لا كونسيسيون ما خليناش فيهم سطر.
داكوغ هاد الباراغراف كنرجعو مباشرة للسطر، هاد الباراغراف كنرجعو مباشرة للسطر. علاش؟ باش الأستاذ يعرف هادي لانترودكسيون، ويعرف هذا الجزء الأول من العرض، ويعرف هذا الجزء الثاني من العرض، داكوغ، ويعرف هذه لا كونكلوزيون. داكوغ دونك إذن لو سوجي 2 كان ان بلان اناليتيك. بيان الوغ لو بلان اناليتيك درت لكم هنا واحد الطريقة أخرى ديال تقديم المقدمة. فدخلنا للموضوع بان كونستا، وطرحنا سؤال أول على لي كوز، وطرحنا سؤال ثاني على لي سوليسيون، على الحلول. ولا جمعتي هادو بثلاثة عطونا لانونس دو بلان: الكونستا، لي كوز، لي سوليسيون. وكتبقى مرحلة رابعة إلا بغيتي تزيدها بطبيعة الحال، سو سون لي كونسيكونس. بيان الوغ مانتونون في الحقيقة لأنا درت تجربة البارح. دونك الأساسيات نشوفوا الانترودكسيون هذاك، نفس الشيء هنا تقديم الموضوع كيفاش داير، هنا تاني الانترودكسيون، هنا غيكون عندنا ان سوجي دياليكتيك، ياك نخدموا بالبلان دياليكتيك. اذا عندنا تسمحوا لي في الحقيقه باش نكبر، هنا كبرت بلا لوب معي. الوغ هنا هيبوكريزي، ميركونتيليزم، انديفيدياليزم، هنا كلهم كيعنوا النفاق. الانديفيدياليزم الانانيه، الميركونتيليزم هي المصلحيه. اذا هاد المعايير تيل سون لي زاباناج دو سيت اير. لير هي العصر او المرحله من التاريخ. اذا يعني هاد الحويجات ولاو شايعين في هاد العصر. بيان الوغ منو دزنا لانه هذا الامر غيخلي بان غيكون عندنا بزاف الناس كيفضلوا الوحده، فقدوا الثقه ديالهم في لاميتيي. عندنا نونوبستون نورمالمون سي اون اكسبرسيون دو دوبوزيسيون تري رار، ما مستعملاش بزاف. داكوغ الوغ هنا عندنا لا ماجوريتي. اذا اش عندنا؟ ها لانونس دو بلان، عندنا اون لارج كوش سوسيال، طبقة اجتماعية كبيرة، ياك، وعندنا هنا لا ماجوريتي دي جون. إذن استعرضنا الرأي والرأي المعاكس مما عطانا هنا ان بلان دياليكتيك. ثم ختمنا بهذا السؤال، سيت بوليميك، لا بوليميك والجدل d'opinion en légitime. كترد السؤال ديالنا شرعي، نوتر كيسيونمون سويفون: faut-il ou non désespérer de l'amitié؟ واش خاصنا نيأسوا من الصداقة ولا لا؟ اذا لي بلان دوبينيون قلنا بان من الطرق اللي كنطرحوا بهم السؤال عندنا يا اما كنطرحوا السؤال ب واش هاد الناس محقين ولا لا، ولا كنطرحوا السؤال ب سؤال كنجاوبوا عليه بنعم او لا. واش هاد الظاهره مزيانه ولا لا؟ غنجاوبوا بنعم او لا، غنجاوب لي بارتيزون بلي زوبوزون. دونك اذا بطبيعه الحال لو ديفلوبمون غيكون عندنا ها البدايه ديال لي بارتيزون، ها البدايه ديال لي زوبوزون، داكوغ، وخلينا في لا كونكلوزيون هي لا سانتيز. داكوغ عندكم هنا صوره على الموضوع كيف خصو يتقدم. داكوغ ما بقى لي الان الا نودعكم ونذكركم ان الموضوع راه ديجا راه بوبليه بالفرنسيه، مشروح بالفرنسيه. اذا حبيتي تعاود تمشي تصنت الشرح بالفرنسيه يمكن تمشي راه في نفس القناه غادي تلقى الموضوع، تلقاه دايوغ غتلقاه قريب لهذا الموضوع اللي جبتي الان. دونك قولوا قولي هذا واستغفر الله العلي لي ولكم ولسائر المؤمنين، ونتمنى لكم حظ سعيد والنجاح في اخر سنه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.